من صار الكريم نقول عنه الزوج. والله واحد يكرمك وتروح تحكي عليه. يقول هذا فلان زوج ضحكت عليه. شوف شو هو مكرم. هو كريم. من صار الكريم نقول عنه الزوج، وابو ذيك الصيان يسولف بطشه. من صار المثقف على اللبس ينقاس. لا. وبنت البيت وسط الفيس تتمشى. من صار المثقف على اللبس ينقاس، وبنت البيت وسط الفيس تتمشى. من عدها وعرفنا العيب راح انشال، من مي الوجه بالبارد انطشه. أيوة. من صارت المودة تكنك ام فلان وتنشر لك صور من انت تتعشى. من صار الشفية ينام والبنوات على التوك توك يغنن وحشة لك وحشة. اعتب على البشر، على البشر يا ملح يا بطيخ، الملح احنا نصنعه وبيدنا نقشه. ايوه.